السلام عليكم. راح نديرو اليوم un sandwich froid. وشنو واسمو؟ La tomate séchée حنا تاعنا séchée بزيت الزيتون، les épices، mozzarella، فهمتني؟ هذا يعيطونا sandwich froid، هاوليك تاع البحر، فهمتني؟ هاي ليك. ومن بعد عندك l'huile، هذه زيت الزيتون هي هذه. Extra vierge. Extra vierge خويا، هذه قمه sans publicité، والله يا مولاها ما على بالو، فهمتي؟ وشنو انا حاجه شابه يا خويا، نشهد لله لله، بلا دراهم، ماشي الحياه ماشي غير دراهم، فهمتني؟ هاوليك، اروح تشوف ساندويتش يا بابا، هاك شوف، هاوليك دركا طوماطيش هادي هاي ليك disponible كاع في كاع les magasins تاع سيدي مولاي، OK. ودركا شوف هنا هكذا، شوف دوكايا مثلا، اصبر تشوف دقيقة. هيا تفضل، هاك كول، هاو كاميرا كاميرا، هاو قلنا واش احكي الصحة، هاي هاك كول كول. Top خويا. ما شاء الله.